دكتور خالد ذكر طلع بتصريح قوي جدا، ملفت جدا، اعلامي جدا، احنا كاعلاميين نسميه ماشيت. بعد تصريحات متتاليه لاحمد السعدون الرئيس السابق، قال فيه ان هناك مندسون ومزروعون و سماسرة ودجالون، ضاف عليها دجالون. طلع خالد دكتور خالد شخير وقال تصريح بان، بذكر بالحرف، اللي يرفض مشروع الائتلاف مندس. هذا بحسب ما ذكرت احدى الصحف. هذا يعني رؤيه جورج بوش، اذا لم تكن معنا فانت ضدنا. شل يعني القسر والدفع الناس الى اختيار طريقنا، ولا انت ترى خائن ومندس؟ لا، اشوف انا يعني التصريح ما كان بهالصوره. التصريح ما كان بهالصوره، يعني ما هو منطقي ولا مقبول اني اقول من يرفض المشروع مندس. واي عاقل يعني نشرته جريده يعني في النهايه اي جريده الراي يعني هو كان نزلوا هذه فوق، وانت صحفي وتعرف ان اكثر تصريحات النواب دائما تحرف ويعني توضع، بس توضع في غير موضعها. انا كلامي واضح ابو سلمان. سألني الصحفي عن المندسين اللي تكلم عنهم احمد عبد العزيز السعدون، وقلت نعم، ابو عبد العزيز تكلم عن المندسين، وهذه حقيقة. اليوم في أي حراك في أي دولة في العالم هناك مندسين. أنا أحب للتدليل على كلامي على المندسين، ما تكلمت أنا عن يعني أن المندسين هم يرفضون المشروع، لا، قلت أنا أعطيك على سبيل المثال عن وجود مندسين. في بداية الأمر قالوا نحن لا نقف، هو طبعا المندس من يظهر أنه مع المعارضة وهو عكس ذلك. صحيح. قالوا للأسف إحنا لربما أطلقها ناس صادقين، لربما أطلقها ناس، وأكيد أطلقها ناس صادقين، نبي مشروع. دخلوا معاهم على الخط. يعني الصادقين إيش قالوا؟ قالوا نبي مشروع، ما قالوا نبي مشروع ولا نطلع منكم. لأن اليوم حنا ترى يعني ما هي قضية إنه والله احتكار. اليوم المعارضة حق للجميع. زين، قالوا هذول نبي مشروع، جاءوا معهم ناس ثانيين. أنا بس بوضح الفكرة. ناس صادقين قالوا نبي مشروع، حقهم وأنا منهم، نبي مشروع حقيقي. طيب، دخل المندسين. شوف الفرق بين الصادق والمندس. الصادق ايش قال؟ قال أنا لازم يكون هناك مشروع. ذاك ايش قال؟ قال ما عندكم مشروع، أنا مو وياكم. معارضة وهمية، معارضة صنيعة السلطة. قلنا لهم في مشروع. بعد ما قلنا لهم في مشروع قالوا ان وين مشروعكم؟ 16/1 ولا 16/9 ولا ما ادري شلون، وما الكلام هذا. الطرف الاخر الصادق ما يهمه، لانه يهمه بالنهايه انه يطلع المشروع. وين مشروعكم؟ وين راح مشروعكم؟ قلنا مشروعنا راح يعلن في الوقت الفلاني. وقلت ان اذا اعلن المشروع راح يخرجون ذولي. اذا صرنا امام محك مع السلطه في تبني هذا المشروع راح يطلعون. طيب انا ممكن اطلع منك، بس عندي راي اخر. بوضح شغله، انا بس بوضح شغله. انا تكلمت عن المندسين في تسلسلهم معانا في المشروع. في النهايه المشروع هذا اي واحد يرفضه مندس، لا، ما هو منطقي ولا اقول هالكلام. اي واحد يرفض هذا، اصلا العقل ما يقبل هالكلام. اي واحد يرفض المشروع مندس مو صحيح. لكن انا تكلمت عن المندسين، يعني بمعنى صيغ لك صياغه اخرى، ليس كل من يرفض مشروع ائتلاف المعارضه مندس، بينما كل المندسين راح يرفضون مشروع ائتلاف المعارضه. واضح الجمله، واضح. انا قبل لا اسالك بعد ايضا سؤال المندسين نفسهم، وين مشروعكم ومتى تاريخه؟ بنخلي مشروع ائتلاف المعارضه في اخر جزء، والله الوقت قام يسرقنا.